الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 3 مارس. لدينا تطورات هامة، أتمنى من حضراتكم متابعة الفيديو حتى النهاية، وطبعا لا تنسوا الانضمام إلى القناة رجاء ودعوة أصدقائكم. سنبدأ مباشرة بما يحصل في شبه جزيرة القرم، حيث بعد الأخبار المتتالية التي توالت عن استعدادات ونية ألمانية لاستهداف شبه جزيرة القرم، طبعا تسريبات للجيش الألماني، القوات الروسية بالأمس أعلنت إحباط 38 طائرة بدون طيار كانت تحاول مهاجمة أهداف في شبه جزيرة القرم. ما الذي نتحدث عنه؟ نحن نتحدث عن محاولات مستمرة من قبل أوكرانيا لاستهداف البنية التحتية المدنية والعسكرية في شبه جزيرة القرم، لقطع الإمدادات بين الجزيرة وبين روسيا، إضافة لذلك لاستهداف المنشآت التي تزود الجيش الروسي في الخطوط الأمامية في خيرسون بالأسلحة اللازمة، بالذخيرة، بالإمدادات اللازمة لاستمرار عملياته العسكرية، وهذا ما تتحدث عنه. إضافة لذلك أحبائي، طبعا تحدثت أيضا بالأمس عن موضوع جس نبض الدفاعات الجوية الروسية، تواجدها، نقاطها، انتشارها، فعاليتها، طبعا قدراتها وتوزيعها. إضافة إلى ذلك تلاحظون العدد الضخم الذي تمت مهاجمة به شبه الجزيرة، 38 طائرة، يعتبر أيضا من أحد أكبر الهجمات التي تطال القرم بعد يومين من محاولات أوكرانية لاستهداف شبه الجزيرة ب9 طائرات، 6 طائرات يعني سوخوي و3 من طراز ميج 29 انطلقت عددا من المطارات في أوكرانيا. لذلك أحبائي هذه عمليات مستمرة متكاملة. الأوكران ومن معهم يدركون أنهم يحتاجون لمزيد من الاختبارات لمعرفة فعالية وقدرات الدفاعات الجوية الروسية في القرم. إضافة لذلك لا تتوقع أن يكشف الروس كامل فعاليتهم في محاولة لإبقاء الأمر نوعا ما سريا عند الضربة الكبرى. في حال نفذت يعني أوكرانيا أو غيرها ضربات كبرى باتجاه شبه جزيرة القرم، هذا أمر يعتمد على المفاجأة العسكرية، وبالتالي نحن أمام مرحلة خطيرة. قد نشهد تصعيدا أكبر وأكبر في هذه المنطقة أو غيرها من جبهات أوكرانيا، ولكن تبقى العين على القرم نظرا لأنها موجودة ضمن منطقة البحر الأسود، وتتحرك الطائرات التابعة للناتو بحرية أكبر في هذه المنطقة، تحلق وتستطلع أهدافا بشكل أفضل وأقرب إلى المنطقة. إضافة إلى ذلك الدعم الموجود الذي تحصل عليه الطائرات انطلاقا من هذه القواعد في هذه المنطقة كما تلاحظون أعلام الناتو، يعني يسهل الأمر أكثر فأكثر. أما على صعيد الخطوط الأمامية، ما زالت القوات الأوكرانية تحاول إرسال مجموعات باتجاه كرينكي وغيرها. إضافة لذلك ما زالت تسعى القوات الروسية للقيام بعمليات تطهير في ما تبقى من كرينكي. طبعا مجموعات اللواء 38 ما زالت تحاول إرسال قوات لها إلى كرينكي، ولكن القوات الروسية تفشل ذلك، تقوم باستهدافها بشكل دائم. الأمر الإضافي الآخر ما يحصل في زابوروجي، القوات الروسية يبدو أن عادت إلى المربع الأول، ولكن في نفس الوقت لم تسمح للقوات الأوكرانية بالعودة إلى روبوتيني. بمعنى آخر القوات الروسية عملية عسكرية أسفرت عن منطقة رمادية كبيرة وسط البلدة وجنوبي البلدة، وحصر التواجد الأوكراني في شمالي البلدة في هذه المنطقة كما تشاهدون. أما فيما يتعلق باتجاه أفديفكا فهنا لدينا تطورات هامة. ما الذي نتحدث عنه؟ نحن نتحدث عن هجوم أوكراني مستمر منذ أكثر من يومين، معارك هي الأعنف تحصل على كامل هذا الخط الممتد من بيرديتشي وصولا إلى تونينكي. كذلك الأمر تستمر المعارك في اتجاه أورليفكا، ضغط كبير متواصل من قبل القوات الأوكرانية لاستعادة هذه البلدات التي خسرتها في محيط أفدييفكا. تم استخدام في الفترة السابقة كما شرحت لكم ال61، إضافة لمجموعات أخرى تحاول الهجوم المستمر باتجاه بيرديتشي، الضغط عليها على القوات الروسية المتواجدة هناك. كذلك تستمر العمليات استهداف القوات الروسية في اتجاه أورليفكا. طبعا أورليفكا يمكن قول أسهل لأن هناك مساحة على الأرض لدخول القوات الأوكرانية بشكل أسهل. أما مثلا سمينيفكا فهناك معبر وحيد تشاهدونه هنا محصور، القوات الروسية ترصده. أما فيما يتعلق باتجاه بيرديتشي فهي تنتقل عبر هذه الدفاعات، تنطلق القوات الأوكرانية من نوفوباخموتيفكا والمنطقة الخلفية وصولا
إلى هذه المناطق وتهاجم باتجاه بيرديتشي. لذلك نحن نتحدث عن هجمات عنيفة، هجمات كبرى. وهنا يأتي السؤال الأهم، أو ما يمكن قد لاحظناه سابقا جميعا: هل القوات الروسية تعمد إلى استنزاف القوات الأوكرانية، استهداف أكبر قدر من القوات الأوكرانية واستنزافها في الخطوط الأمامية حيث توجد مدفعية روسية تغطي هذه الضربات بقوة، إضافة لمشغلي طائرات بدون طيار؟ أم أن القوات الأوكرانية فعلا ستحقق نجاحات وستشهد عمليات تقدم؟ يعني في السابق شاهدنا كيف أن الروس يسمحون للأوكران بالتقدم، ثم لاحقا يستهدفونهم، ثم يعاودون الروس أنفسهم التقدم. فهل سيحصل هذا السيناريو في هذه الجبهة؟ هذا ما ننتظره، هذا ما سيكشفه الوقت. أم أن فعلا القوات الأوكرانية هي تحقق نجاحات، ولكن حتى اللحظة نجاح القوات الأوكرانية يكمن في أنها أوقفت الزحف الروسي باتجاه هذا الخط. طبعا كان هناك ضربات أحبائي متكاملة بالأمس، ولكن لا تفاصيل، ربما قد أحصل على التفاصيل في ساعات المساء. كانت تطال عددا من المناطق في أوكرانيا، إضافة لعددا من المطارات. الأمر الآخر أحبائي هو ما يحصل باتجاه كراسنوريفكا. فالأوكران اعترفوا بأنفسهم أن القوات الروسية سيطرت على أجزاء من المنطقة الجنوبية في كراسنوريفكا. حتى اليوم اعترفوا بهذه السيطرة. الاشتباكات ما زالت متواصلة بين قوات اللواء الخامس دانيتسك وفوج الدبابات الروسي، إضافة إلى اللواء 46 الأوكراني الذي يحاول حماية هذه المدينة من الهجمات الروسية. أما فيما يتعلق باتجاه محيط مارينكا، فالقوات الروسية عازمة على السيطرة على كامل هذا الخط. طبعا العملية متكاملة كما لاحظتم في وقت سابق. امدادات الذخيرة، امدادات التعبئة، إرسال الجنود، جميع تأتي من هذه المناطق ويتم إرسالها إلى الخطوط الأمامية. وبالتالي تسعى القوات الروسية لقطعها جميعا في اتجاه نيتايلوفي وكارليفكا وفي اتجاه هذه المنطقة. أما في أوغليدار فكان هناك عمليات تناوب للقوات الأوكرانية، تبديل بعض القوات بعد البعض، تم استهدافهم من قبل القوات الروسية. فيما يتعلق باتجاه باخموت تستمر المعارك في اتجاه إيفانيفسكي. القوات الروسية تواصل عملياتها، توسعت المنطقة الرمادية يمكن القول في الأجزاء الوسطى القريبة إلى الأجزاء الغربية من البلدة. ضغط كبير متواصل من قبل القوات الروسية في محاولة للسيطرة على كامل البلدة حسب ملفها، ولكن سبق وذكرت بفيديو الأمس حول الحشود الأوكرانية موجودة في كامل هذه المنطقة. أمر إضافي آخر أحبائي، لاحظتم كيف أن القوات الأوكرانية أرسلت تعزيزات إلى أفدييفكا، وأيضا إضافة لذلك أرسلت تعزيزات باتجاه جميع هذه المحاور في كوبيانسك وصولا إلى كريمينا. وبالتالي نحن أمام محاولات أوكرانية لإرسال أو لمحاولة استعادة ما خسرته في بعض الجبهات، ولكن القوات الروسية في اتجاه سيفيرسك تواصل تحقيق تقدم. بالإضافة لتقدم أمس، سيطرت القوات الروسية على هذه المنطقة بامتداد 568 مترا وبعرض 246 مترا. إضافة لذلك تستمر المعارك بشكل عنيف في محيط تيرني. هناك حديث عن نجاحات جزئية للقوات الروسية في محيط تيرني، ولكن ننتظر مزيدا من التفاصيل. لا أريد أن أتكلم بمعلومات غير متأكد منها، أنتظر حتى أحصل على المعلومات ولاحقا أخبركم بها. لذلك رجاء تابعوا الفيديوهات جميعها دوما. أما فيما يتعلق باتجاه كوبيانسك فهناك حديث عن مزيد من التعبئة في منطقة خاركيف، مزيد من التجنيد في كوبيانسك. والأمر اللافت الآخر إرسال تعزيزات واستبدال الوحدات الضعيفة في كوبيانسك في هذا المحور بكامله بوحدات يعني بجنود ذات خبرة، إضافة إلى آليات إرسال مزيد من الآليات والمدرعات الأوكرانية إلى هذه الجبهة. وبالتالي قد نشهد ربما محاولات أوكرانية لعرقلة تقدم القوات الروسية أو إزعاج القوات الروسية بتحقيق بعض التقدم في محاولة لإخفاء ما يحصل في اتجاه أفدييفكا. إذا أحبائي الأمور ليست سهلة. التطورات التي حصلت في موضوع الجيش الألماني وتسريباته نقلت الحرب إلى مرحلة أخرى. الجميع ينتظر ما الذي سيحصل، ماذا سيكون موقف الروس من ذلك. طبعا ننتظر مزيدا من التفاصيل. حتى ذاك الحين أريد أن أشكركم دوما على كامل محبتكم، دعمكم وثقتكم، وننتظر ما الذي سيحصل. هذه الاشتباكات جميعا سينتج عنها لاحقا أمور هامة، تطورات هامة، إما تعيدنا إلى خطوات سابقة وإما تنقلنا خطوات لاحقة، مرحلة جديدة في هذه الحرب. أحبائي لا تنسوا مشاركة الفيديو، لا تنسوا الانضمام إلى القناة
وشكرا لكم مجددا، إلى اللقاء.